السلام عليكم اخوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هاد la vidéo هادي بغيت نوصل واحد الرسالة مستعجلة جدا. الناس اللي ما تيعرفوش الشركة ديال DXN الماليزيه اللي عندها مكملات ومنتجات غذائية صحية اللي كتهتم بالصحة والثراء، وخاصة رسالتي على الصحة ديال الناس. انا بغيت نوصل لكم بالزربه بالزربه ومستعجل عاجل جدا. الله يرحم باباكم، الى ما الناس اللي مراض وصيوهم يلتحقوا يسولوا على الشركة ديال DXN، واللي خاصو شي معلومة مرحبا، حنا راه الاشارة ماشي لغرض البيع ولا شي حاجه. الحمد لله الشركة قاده براسها، ولكن هذه الرسالة ديال العمل الانساني والخيري. الناس اللي عندكم مرض ولا اي حاجة تواصلوا مع المراكز الفروع فين ما كانوا، مرحبا في اي مدينه، واللي بغى يتواصل معايا مرحبا. عتقوهم بهاد المنتجات وهاد المكملات الغذائية اللي عندهم واحد الاثر كبير وفعال على صحة الانسان. الناس اخوتي خواتاتي كيتشافاو الحمد لله من امراض مزمنه، من امراض السرطان، من امراض مستعصيه ولله الحمد. علاش؟ استعملوا ولله الحمد منتجات ومكملات غذائية ديال اللي في la base ديالها من الفطر الريشي، فطر ال ganoderma، وكذلك الفطر ال cordyceps اللي عنده واحد المنافع ما نقول لكمش، يا سلام، زعما شي حاجة واعرة صحية صحية 100%، وعندها الحمد لله قدره ديال الشفاء والعلاج، لانهم هما يعتبرون مكملات غذائية ليسوا بادويه، ولكن عندهم واحد القدرة كبيرة تشافي ولله الحمد الامراض. حتى الناس اللي صحاح رسالتي ليهم يعني يكون عندهم استهلاك، يبدلوا المنتجات ديالهم اللي فيها الكيماويات والمحفظات والملونات بمنتجات اللي هي صحية ديال شركة ديال DXN صراحه، ومنها تنربحوا الصحة ديالنا، ومنها حتى الناس اللي بغات دير الثراء، راه شركة تتعوض تسقي ارباح طائلة ولله الحمد، ولكن عن طريق الارادة والاستمرارية والعمل، وراه ان شاء الله الارباح كاينه وكل شيء كاين. ولكن انا رسالتي اليوم ماشي على البيع والشراء، على الربحي، ما هو ربحي فقط. رسالتي الله يرحم باباكم، الى ما هاد الرسالة هاد la vidéo بارطاجيوها مع كل شيء باش توصل للمغاربة كاملين والعالم العربي والعالم العالمي. DXN شي حاجة جابها لنا الله صراحه، الحمد لله عليها، غير الناس باقا ما وصلهمش المعلومه. الله يخليكم، الى ما رسالتي في نهار الجمعة الله يدخل عليكم بالسلامه. الناس اللي مرض اللي صحاح الله يرحم باباكم يسولوا على DXN، الفروع ديال DXN في المغرب كامل، ويسولوا على الامراض اللي عندهم، راه كاين الخير، كاين الشفاء، كاين المكملات اللي جسم خاصو يعني يستعمل هذه المكملات اللي عندها دور كبير كبير في الصحة وجسم ديال الانسان. والسلام عليكم ورحمة الله.